السلام عليكم شباب، هذا طير ميت من الجوع شباب، هذا طير ميت من الجوع. شوف هذا بحلقة، الله شاهد، هذا ميت من الجوع من الصبح لحد هسه والله حظ. هذا لعيون المشاهدين، لعيون العراق الشرقي. هذا بحلقة، هذا بحلقة تكفى حيل صغير عمره حلو. شوف هذا طير تعبان كلش، حتى اذا حاط طالع مطلعهن برا وانا منقص واحد. وصبحكم مشيت لواحد شباب، هذا واحد وهسه راح اراويكم ثاني شباب. بس طب من خلينا لكم شيء شباب. هذا الثاني، هذا الاول هساكم هسه. هذا شباب، هذاكم هسه فحل. هاي الطيرة صبحكم مشيتها.